هادو كاع ça y est كبرت عليهم. والله كاين عفايس يا ربي لبستهم زوج خطرات ولا، يعني هي ما شريتلهاش. انا ما كنتش نشري لها بزاف حوايج، كانوا يجيبوا لي صحاباتي هكا كي يروحوا l'étranger ولا يبعثوا لها des cadeaux ولا. سما كاين لي والله ما لحقت نلبسهم منها. هذه هي، شوف شحال سابه تهبل. والله جديد. شو هذا بعد وقيله لبساتو خطره، قسما بالله لبساتو خطره. ماشي مليح تكثروا حوايج بزاف للدراري الصغار، والله ما مليحة. قيس قيس، وكل ما يزيد يكبر شوية شرولو قيسو بزاف، والله غير بزاف، غير يقعدوا برك.